المرجو الانضمام إلى قناة فيديو السفيدي عبر الضغط على زر الاشتراك الأحمر. إذا أردتم التوصل بجديد فيديوهاتنا فور نزولها اضغطوا على الجرس، ولا تنسوا دعمنا باللايك إذا أعجبكم الفيديو، وأيضا شير إذا أردتم إفادة غيركم، وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم أعزائي في قناتكم فيديو السفيدي من جديد. اليوم إن شاء الله سوف أقدم لكم وصفة أقل ما يقال عنها أنها سحرية، رائعة جدا جدا، ونتائجها مدهشة جدا جدا. فقط اتبعوا معي هذه الوصفة واتبعوا طريقتها بالتفصيل حتى تحصلوا على النتيجة الرائعة. فهذه الوصفة سوف تبهركم، أنا لا أبالغ في ذلك. هذه الوصفة تصلح لإنبات الشعر وأيضا لمعالجة الصلع والثعلبة. فسواء كانت لديك فراغات مثلا في مقدمة الشعر، يعني في الجبهة، في وسط الشعر، هناك بعض الرجال يعني يبدأ الصلع عندهم يعني في في منتصف الشعر. سواء كانت لديك ثعلبة، أنت، ابنك، زوجك، ابنتك إلى آخره، فهذه الوصفة هي لك. بصراحة نتائجها لم أرى وصفة تعطي نتائج أسرع من هذه في إنبات الشعر بكل صراحة، إلا أنه يجب أن تتبعوا كل المكونات، لا تستغنوا عن أي مكون في هذه الوصفة، واتبعوا الطريقة جيدا، لأنكم إذا اتبعتم الطريقة جيدا فأكيد سوف تحصلون على النتيجة. طبعا أسباب الصلع كثيرة جدا، منها وراثية، منها يعني التعرض بكثير المواد الكيماوية، التعرض مثلا لعلاجات كيماوية للشعر لا تناسبكم، لا تناسب شعركم. الفراغات سببها كثير جدا، منها يعني أن الشعر أصبح ضعيف نتيجة كثرة الصبغات الكيماوية، نتيجة كثرة يعني السشوار أو التمليس إلى آخره، يصبح ضعيف جدا ومتساقط. والبصيلة في حد ذاتها تموت، يعني البصيلة تموت ولا تنبت مرة أخرى، وهذه مشكلة كبيرة. فإذا كان شعرك كذلك فهذه الوصفة سوف تعشقينها ولن تستغني عنها، رغم أنها سوف تعطيك نتيجة رائعة جدا فقط في أول أو ثاني استعمال، وهذا هو سحر هذه الوصفة. الآن سوف أنتقل بكم إلى مكونات هذه الوصفة. سنحتاج كأول مكون إلى الحلبة. ثاني مكون سوف نحتاج إليه هو الحبة السوداء، وهذه المرة لن نستخدم السانوج، سوف نستخدم الحبة السوداء. هذه الحبة السوداء في الغالب تكون متواجدة في السعودية. أنا أختي ذهبت إلى السعودية وأتت لي بالحبة السوداء، يكون ثمنها يعني غالي بعض الشيء، لكن مفعولها ساحر، هي أصلا لوحدها مفعولها رائع جدا. إذا هذه الحبة السوداء كما ترون تكون يعني أكبر من السانوج. ثالث مكون سوف نحتاج إليه هو زيت الزيتون. يمكنكم استخدام أي نوع، ليست هناك مشكلة، كما يمكنكم استخدام أي زيت تناسب شعركم، لكن أنا أفضل في هذه الوصفة أن تكمليها بزيت الزيتون، منافعه كثيرة جدا جدا للشعر. آخر مكون سوف نحتاج إليه هو الثوم. نعم، منذ وقت طويل لم أضع الثوم في وصفات الشعر، لأنكم كثيرا ما تطلبون وصفات يعني بدون رائحة الثوم. هذه الوصفة لن تكون بها رائحة ثوم قوية، لأننا سوف نعتمد على شيء أو على طريقة سوف تخفض رائحة الثوم وتخفض أيضا رائحة الحلبة. لن تكون الوصفة خالية من الرائحة لكي نكون يعني هكذا صريحين، ولن تكون أيضا رائحتها جد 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 قوية، يعني سوف تكون ليست منعدمة الرائحة وليست قوية الرائحة، لكن الثوم هو مكون رئيسي في هذه الوصفة. بعد أن رأينا مع بعضنا مكونات هذه الوصفة، سوف ننتقل الآن إلى طريقة التحضير. أول شيء سنقوم بعمله هو أننا سوف نفصل الثوم كما ترون، ولكن لن نقطعه، يعني سوف نستخدم الثوم هكذا، لن نقوم بتقطيعه يعني بقشوره. ولدينا هنا 15 فصا من الثوم. ما سنفعله الآن هو أننا سوف نأخذ كسرونة، سوف نملأها بمقدار من الماء، تقريبا 4 أكواب كبيرة من الماء، وسوف نضيف إليها المكونات الواحد تلو الآخر. سوف نحتاج تقريبا حفنتين من الحلبة أو مقدار 5 ملاعق كبيرة، ملعقة كبيرة ممتلئة من الحبة السوداء،
و15 فصا من فصوص الثوم بقشورها. الآن سوف نضع المكونات على نار هادئة ونتركها حتى تطبخ، ونضيف عليها الماء تقريبا 5 إلى 6 مرات. يعني نضيف هذا الماء سوف ينشف، نتركه حتى ينشف، ثم نضيف كأس آخر من الماء حتى ينشف، ونضيف كأس آخر. الآن كما ترون نرى أن الماء قد تبخر بالكامل. كما ترون الماء تبخر. الآن نقوم بإضافة كمية أخرى من الماء. الآن كما ترون بعد أن وضعنا الوصفة في الماء وتركناها تغلي عدة مرات، يتبخر الماء نضيفه ثم يتبخر ثم نضيفه 3 4 5 مرات حتى ينشف. يجب أن تكون الوصفة يعني ليس فيها أي نقطة من الماء، يعني تكون ناشفة من الماء. بعد ذلك نأخذ المكونات ونضعها في خلاطة، نضع كل المكونات في الخلاط، وبعد ذلك نضيف إليها القدر الذي يكفيها من زيت الزيتون. يعني تضيفين إليها القدر الذي يمكنك طحنها به من زيت الزيتون. أنا هنا سوف أخذ فقط القدر ثم أخلطه، وإذا رأيت أن الوصفة ما زالت تحتاج إلى زيت الزيتون أضيفه مرة أخرى. إذا هذه هي الوصفة بعد أن قمنا بطحنها مع الكمية المناسبة من زيت الزيتون. تكون بهذا الشكل، يعني تكون على شكل بات أو على شكل كريمة أو عجينة، يعني يكون قوامها ثقيل وتكون بهذا الشكل. الآن وبعد أن رأينا طريقة عمل هذه الوصفة أو صنع هذه الوصفة، سوف ننتقل الآن إلى طريقة استخدامها على الشعر أو فروة الشعر. وهذا يعني هذه أعتبرها أهم خطوة في الوصفة بكلها. يعني سوف تحتاجين إلى إبرة. سوف تقولين ما هذا؟ يعني إذا أردت أن تعطيك هذه الوصفة نتيجة منذ أول استخدام سوف تحتاجين إلى إبرة أو سوف تحتاج إلى إبرة. هذه الإبرة بطبيعة الحال تكون رقيقة، يعني أرق من الإبرة الموجودة الآن في الفيديو، تكون رقيقة وتكونين قد عقمتها بالماء مع الكحول أو الكحول. ضرورية هذه الخطوة. بعد ذلك تأتين إلى أماكن الفراغات، سواء فراغات في مقدمة الشعر إلى آخره، سواء الثعلبة، الصلع إلى آخره. تأتين بهذه الإبرة وتحدثين ثقوب يعني صغيرة. لا تحدثي ثقوب حتى يسيل الدم، بل تحتاجين فقط إلى ثقوب صغيرة في تلك المنطقة، يعني بشكل صغير. أو يمكنك كذلك استخدام جهاز الديرمارولر. جهاز الديرمارولر معروف جدا، تكون به هكذا إبر صغيرة. أنا أستخدم 0.5 ملم، هو يوجد بالمليمترات. استخدمي بالنسبة للشعر 0.5 هي أقصى شيء، لا تزيدي عن ذلك. إذا تستخدمين سواء الإبرة إن لم يكن متواجد لديك جهاز ديرمارولر أو الديرمارولر. أنا استخدمت يعني هذه الوصفة استخدمتها منذ زمن، ومنذ المرة الأولى كنت أستخدم الإبرة، وبعد ذلك اشتريت جهاز ديرمارولر. هذا يباع يعني بثمن رخيص، ربما 30 درهم أو 40 درهم، 3 أو 4 دولارات. فتقومين باستخدامه على أماكن الصلع، أماكن الفراغات، أماكن الثعلبة إلى آخره، بهذه بطريقة زائد أو بطريقة النجمة، يعني على فروة شعرك. سوف أضع لكم فيديو توضيحي تحت لكي تعرفوا كيف تستخدمونه إذا لم تكونوا يعني لديكم دراية. إذا لديكم جهاز ديرمارولر استخدموه، لم يكن لديكم استخدموا الإبرة، أنتم يعني لديكم الحرية. جهاز ديرمارولر أيضا تنظفوه يعني قبل الاستعمال بالماء مع الكحول، وأيضا بعد الاستعمال. بعد هذه الخطوة تتركين فروتك تستريح يعني دقيقة دقيقتين، ثم تطبقين هذه الوصفة. تأخذين من هذه الوصفة يعني كما قلت لكم تكون على شكل بات أو على شكل عجينة، تأخذينها بيدك. من الأفضل أن تلبسي شيء يعني قفازات أو شيء من هذا القبيل حتى لا تبقى الرائحة في يدك.
تضعينها على ذلك المكان، سواء أن وضعتي جهاز ديرمارولر أو الإبرة في كامل فروة شعرك، سواء على مكان الفراغات أو على مكان الثعلبة. تضعينها يعني يمكنك تجربتها أول شيء على مكان صغير لكي ترين النتيجة بأم عينك. بعد ذلك تقومين بتطبيقها كما قلت لك على أماكن الفراغات، الثعلبة، الصلع، وتتركينها هي لن تكون على شكل زيت، يعني ستبقى على شكل عجينة، لن يتشربها الشعر، لن تتشربها فروة الشعر. بعد ذلك تقومين يعني يمكنك لف شعرك على شكل كعكة، وبعد ذلك لفه ببونيه بلاستيكي. هذه الخطوة ضرورية جدا يعني لتثبيت الوصفة أو الخلطة على تلك الأماكن. ضعي بونيه بلاستيكي واتركيها يعني فوق الساعتين، إذا استطعت 3 ساعات، 4 ساعات، 5 ساعات، 6 ساعات، 7 ساعات، كل ما استطعت تركها اتركيها. وصدقيني بمجرد أن تغسلي ذلك المكان سوف ترين النتيجة، يعني أكيد إذا لم يكن من أول مرة، من ثاني مرة، من ثالث مرة، يعني حسب درجة الصلع، حسب درجة الثعلبة إلى آخره، لكنني متأكدة أنك سوف ترين النتيجة منذ أول يوم، يعني النتيجة رائعة جدا جدا. الآن سوف تسألونني هل يمكننا استخدامها بدون إبرة، بدون جهاز ديرمارولر؟ طبعا يمكنكم فعل ذلك، لكن النتيجة لن تكون منذ اليوم الأول، يعني ربما تكون منذ ثاني استعمال، ثالث استعمال، رابع استعمال، لكن النتيجة مضمونة 100%. صدقوني هذه الوصفة بصراحة معجزة في إنبات الشعر، معجزة في إنبات الشعر، رائعة جدا جدا جدا. تقومين بغسلها، يعني تزيلينها أول شيء لوحدها، يعني تزيلينها بالماء، بعد ذلك تغسلين شعرك بواسطة الشامبو أو أي شيء آخر تفضلين غسل شعرك به. بالنسبة لطريقة الإبرة، يعني طريقة الإبرة مرة واحدة في الأسبوع، لا تزيدي عن ذلك. هذه الوصفة تضعينها 3 مرات في الأسبوع، يعني مثلا سوف تضعينها يوم الاثنين، يوم الثلاثاء لن تضعيها، يوم الأربعاء سوف تضعين طريقة الإبرة والديرمارولر، وبعدها سوف تقومين بوضع هذه الوصفة، ويوم الجمعة تضعين الوصفة يعني بدون جهاز ديرمارولر. جهاز ديرمارولر يستخدم مرة أسبوعيا فقط، والوصفات تستخدم 3 مرات في الأسبوع، وسوف ترون يعني نتيجة مدهشة. ربما لن تحتاج إلى إعادتها يعني في الأسبوع القادم، ربما يعني في أول أسبوع سوف تعطيك النتيجة التي تريدينها. هي أيضا تقوي الشعر، تنبت الشعر، يعني تعالج الصلع، وتعطي للشعر، تجعله صحيا وتعطيه لمعان رائع جدا جدا. جربوها إذا كانت لديكم ثعلبة، صلع، فراغات، إذا تعرفون أي شخص، زوجكم، يعني صديقة إلى آخره يعانون من مشكلة الصلع، زميل العمل، فانشروا معه هذه الوصفة لأنها سوف تفيدهم كثيرا كثيرا. فقط أنتظر منكم دعوة عن ظهر الغيب. إذا كانت هذه وصفتنا لليوم، أتمنى أن تكون قد فادتكم، أكيد سوف تفيدكم، أنا متأكدة من ذلك. ولا تنسوا أيضا مشاركتها في مواقع التواصل الاجتماعي لنشر الفائدة، ولا تنسوا وضع اللايك للفيديو. وإذا كنتم موقع يمكنكم إعادة نشر فيديوهاتي على موقعكم، فقط اذكروا اسم قناة فيديو واستفيدي فأنا أسمح بذلك. وأنا أراكم في فيديو وصفة جديدة بإذن الله، في أمان الله.